مصحف مثالي معرف 4 طبب زهبو ربحة أتم دقي تقساط ولاد سمعو لبونا خترخبو خاقلبو صبق تمهرتي اهبكم اللهم ما يترسعوه أنا نولدي حدا إيه جنا نشتو هتسان كلخو خا أبوي كمزز صعب إنا بلي مهرن نبره نزز بلك قالات ذكره كي ترسعو خا أصنعك حزو نتأزازاتي حلو ومو بهوت كتنبري خا نتقبابن مستوعالنا طريا نقالاتي اي ترسعيو كاب اونا يتزنبل نتقباب اي تحدقا نساخا اخت حلوك كايا افكرا نساون كتعقبك كايا تقباب اورا نقر يا مواتريا هو ذهب كايب كان مستوعالا طريا لعلا بالله نساون كتعبيك كايا انت حقف كايا ختخبرك كايا أبرئسخا زود تصقا خدف ألكا زتصبق أخليلكا ختهبك كايا ودي سمع قالي دما تقبل عمتات عدمي خاون كبزحيو طبب مهاركوخا بمقد قنعنا ختكيد مرحكوخا بطبب كتمرح كلوخا نسقمتخا خعقتو زخئل يلبون كتقوي كلوخا وناي كتعنقفنيخا تكسات هيوت كايا أمو حزة أي تحدقا كم أون حلوة أبنت حتى أنا يتكتل بقودناتهم أوكيات كاي تخيد كاب أرحاق با أي تحلف القسلا كيني واخد نساتهم اكي كي قبورو اي دقسون يوم قال انت زي قود ودما دقاسي ابيومي نا اتم كفات بالعم عامس اخا مستيومي مقد صادق انقنا خنبرهان وققتايا فتصم معالت خسع زخون كا انا وسخت تبره مقد اكيات قنا خمليت تصلماتيا انت ودقو انتاي كمز عنقفهم ايفلطوني ودي نابتا انا زبلك اقلب تصني الكاخا اسمعني نقالاتي كاباخا اي ترحقن عوشت لبخا دمع قرن نساتن نز تقبلن هيوتن تعناني هباو هيوت كابا امرو ايا تفلفلمو لعلو خلو نأمروخا حلوو حق نزي كونه نجر كله خباخا دربيو نحاسوتن متلالن كباخا أرحقو أعنتخا قنيعني رأيا قلحتخا ونقدميتي تأمت نعيوخا مدب قبرلو التقبرو زبالو كله خاخا قنعك أيو نيمان وينتصقا ماي تلقس كاب كفاءات رحاق بمقد قنعنا تملالس